راح فين؟ نظرية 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 ايه؟ نظرية ايه؟ نظرية انا عايز زغروت، عايز زغروت جميلة يلا زغروت جميلة نظرية عايز زغروت يلا معرفش احاول يا حاج احاول يا حاج عايزينه نظرية نظرية يا حاجة حلوة نظرية انت راح فين؟ نظرية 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 ايه؟ نظرية ايه؟ نظرية انا عايز زغروت عايز زغروت جميلة يلا زغروت جميلة نظرية عايز زغروت يلا معرفش احاول يا حاج حاول يا حاج عايزينه نظرية